كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم. رئيس الحفل المبجل وإخوان الأكارم، لقائي معكم اليوم على عنوان أغيثوا إخوانكم في غزة. أيها الحضور، واتقوا الله حق التقوى وراقبوه في السر والنجوى، وأعدوا الزاد للقاء الله، فإن الآخرة خير وأبقى. وإن من نعم الله تعالى على المؤمنين أن جعلهم إخوة فيه، فقال تعالى: إنما المؤمنون إخوة، ووحد قلوبهم وألف بينها. فإن من مقتضيات الإيمان العمل بما تستلزمه الأخوة بين المؤمنين من التراحم والتوادي والتعاطف، وإن التقصير في ذلك والتهاون فيه ضعف في الإيمان. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى: ولهذا كان المؤمن يسره ما يسر المؤمنين، يسوءه ما يسوءهم، ومن لم يكن كذلك لم يكن منهم. إخواني في الدين، بالأخوة تضاف حلاوة الإيمان، كما جاء عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ثلاث من كن فيه وجد حلاوة الإيمان: من كان الله ورسوله أحب إليه مما سواهما، ومن أحب عبدا يحبه إلا لله عز وجل، ومن يكره أن يعود في الكفر بعد إذا انقذه الله منه، كما يكره أن يلقى في النار. وبالأخوة نستظل تحت عرش الرحمن، كما جاء عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله يقول يوم القيامة: أين المتحابون بجلالي؟ اليوم أظلهم في ظل يوم لا ظل إلا ظلي. وجاء في صحيح البخاري ومسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: 7 يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله. وذكر منهم: ورجلان تحابا في الله اجتمع عليه وتفرق عليه. أيها الإخوة، إن المتحابين في الله في ظل الرحمن يوم القيامة، وهذا إن دل على شيء فهو يدل على عظم الأخوة في الله والحب في الله. وشرطها أن تكون هذه المحبة خالصة لله سبحانه وتعالى، فإنها إن تكون خالصة لله عز وجل نفعت صاحبها وحشر مع من أحب. فالصحبة في الدنيا تقتف ثمارها في الآخرة، فمن صحب قوما حشر يوم القيامة. عباد الله، المؤمنون جسد واحد، وفي نزول البلاء وحلوله ببعضهم ابتلاء للبقية منهم بواجبهم تجاه إخوانهم، فإن مصاب بعض الجسد مصاب للجميع، ومصاب الأسرة الواحدة ومصاب كل فرد منهم مهما تنوعت أمصارهم وابتعدت أقطارهم. قال صلى الله عليه وسلم: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالحمى والسهر. فاتقوا الله معاشر المسلمين.
وسارعوا في إغاثة إخوانكم في غزة، وسارعوا في إغاثة إخوانكم في غزة بما تستطيعون، واحذروا خذلان الله لكم، إن أنتم داولتم في نصرتهم، كما قال الله عز وجل: إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. أنا أكتفي بهذه الكلمات، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.